السلام عليكم حبيباتي، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناتنا عالم ليلى الجزائريه. ان شاء الله تكونوا بصحة جيده. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا. كما راكم تشوفوا في العنوان، بغيت ن partager معكم فيديو خفيف ظريف وحشه سهل هكا، سهل التحضير. الا راكم جداد خلوا لي اشتراك وخلوا لي like ونبداو بالفيديو. كما راكم تشوفوا لهنا راني موجده الصدر تاع الدجاج وراني موجده حبه تاع بصل و les épices. راني دايرة منا، راني دايرة الملح وفلفل احمر، الفلفل الاسود، راس الحانوت، ولهنا عندي شوية تاع قزبر يابس ومطحون، وعندي الثوم هنايا يابس. ما عنديش تاع الواجد، كون عندي كون درتو هو، ما عنديش، وما عنديش ثاني القزبر الاخر. اول حاجة نطحنو الدجاج تاعنا بعد ما غسلناه، ونديرو مع البصل. سمحوا لي لا تسمعوا الحس مرغول ولا وليدي راه يلعب. ونديرو معاهم مرة واحده، ندير كلشي les épices وكاع، نديرو الملح وندير شوية تاع فلفل احمر. voilà راني طحنتو كيما هكا كيما راكم تشوفوا فيه. نخليكم دروك مع الطريقة تاع التحضير. نجيبو ورق الطهي كيما راكم تشوفوا فيه. نديرو لهنا فوق ال plat تاعنا. voilà كيما راكم تشوفوا درتو كاع لهنا هكا باش يجي، وخلوه شوية خشين، ما ترقوش بزاف، يعني ما تغبزوهش بزاف. وندخلو للثلاجه شوية يرتاح قد ما يقبض روحو، ونكملوا الوصفة تاعنا. راني وجدت الفرينة هكا غير شوية، وراني جبت الاخر تاعي من الثلاجة. الا حسيتوه راه يلصق ولا تنجموا ديروا له شوية تاع الزيت. voilà درت لكم منها هكا باش تشوفوا شوية الضوء parce que كانت الظلمة. لهنا راني قطعتهم كيما هكا صبيعات، نوريكم غير تشوفوا غير هكا بالخدمي شوية. voilà تنجموا ما ديروهمش صبيعات كيما هكا وتخلوهم مدورين ولا كيما تبغوا نتوما، تخلوهم الشكل واحد اخر. voilà ونحطهم هكا في الفرينة قد ما يدو هكا يقبضوا رواحهم وينشفوا. ديروهم منا على جهة، نحطهم من هنا معكم تشوفوا. نرفد معكم واحدة. يجو كيما les tenders، mais goût تاعهم يجي شباب بزاف، ماهوش naturel، راهم فيهم les épices. كما قلت لكم تنجموا ديروهم اي شكل نتوما بغيتوهم. voilà نكمل هادو ونعاود نرجع معكم. voilà راني وجدتهم كاع، شوفوا كيفاش جاو، راهم كاع لهنا واجدين. دروك نوجد معكم الاخرى اللي ديروها لهم، اللي رمدوها فيها، la pâte اللي رمدوها فيها. ولا عجينه هكا ن préparer ها معكم وتشوفوا معنا المقادير. نخلوهم هادو منا. نديرو لهنا شوية تاع farine، voilà، نديرو شوية تاع الثوم، voilà، ولهنا شوية تاع فلفل راس الحانوت، فلفل احمر، ندير معها وحده، شوية فلفل اسود والملح. نخلطوهم مليح. الا عندكم كما قلت لكم القزبر ولا الثوم نيشان، ثوم طري ديروه، ما ديروش اليابس. ونزيدو دروك عليهم الماء كما راكم تشوفوا. راه زيت راهي حمات، نبداو نحطو voilà. راهي هنا العبزه تاعنا الاولى، غلطت درت غير هكا، والزيت راهي حامية، نديروها فيهم ونبداو نحطو غير بشوية الدجاج تاعنا فيهم. voilà كما راكم تشوفوا. راني ندير فيهم هكا في المقله. ريحه تعطي شابه على جال les épices وكاع، ريحتها شابه. voilà نكمل عاود نرجع معاكم. voilà هاوينا الدجاج تاعنا طاب، نقص لكم. voilà بيبان الشامبو تاعو غيعاود يرجع. voilà جا كيما هكا، voilà جا كيما هكا وجا بزاف مقرمش. شوفوا جا بزاف مقرمش، يضربوا في بلعتو وجا شباب بزاف بزاف. وانايا درت معاه شلاطه كيما هكا، شلاطه غير ساهله، طماطيش والبصل كما راكم تشوفوا فيها. انا درتها معاها كيما هكا، وراني نقلي في البطاطا، راني نقلي غير بشوية، زدت معاهم بطاطا كيما هكا نديرها. voilà هذه هي البطاطا تاعنا، راهي كيما هكا لهنا، راني غير بشوية نقلي، درت هذه ووجدت هذا والشلاطه. voilà هذا هو ال plat تاعنا تاع اليوم، نتمنى يكون عجبكم ونقول لكم الى اللقاء الى فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساوش.